سلام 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 نخلاتكم كم يكنيهم أنا سلامية أقدر مسكن لما أنت ما بحدش فيديو نجيكم إني أخو مالتي ولما أنت فيديو ما بزعبا قال كده أخو مالتي أبسم من زي بزعبنا تشم قلنا بزعبنا حتى بزح نقرأ أنا قرأ أني مالتي وحق أيوة حق يكون أني بحسنا ما قصة أني رنا لما أنت ما بعلا بأفشل اللهنا تقولي اللهنا نقرأ أنا قرأ مالتيو حق نتلودو أيوة اللي منامن زنبرة فيديوهات شير بموال أنتنا لقاني مالتيو أنا دما بقولي دما نشتن حسب كوست اللي فيديو نشتن كثر حلاي لنا تأيو كم جزء فلت ناي مس بابا يا بعد تحضر بابا نيرا أقد أم هنا تفاتيحهم بعد عينورون يوم يهون دمبر سلولو دما نتولدهم كنت ما بحن ساعة كوين كان ناي معواي أبو داس للخونة مالتنا خما قد أم هين يقول إجزابير عدميو أينوحن توجديو مالتي حجي بدحريون أي تبلتي أي تمرعس ويا عاركي حازتوي أوشر لخنا نجرسي أي سمعنا نيراننا عبز حجي أوسم من زيد ما كم دكوينو كبهال كله زموته تقولي إمبر زولدات هاي كي خون منامن لولو زرواتات إني مالتينا كم دي أبهلا كميتري ومالتي بحنت عين قدام نجر بحنت عين ورون تفعل اليوم يوم نيرو من عمتات كأو سبجن بحنت عخم دنيا وصل الفلت نبرأيو دي حرجن بحنت كم دين ورون تقول راح يعوين بر بزح عمتات كم تقولوا كم مستفعل اليوم دما بعلتم تناجرو مالتينا حجي أبو زحتو أبسط أفتو كومنت كوني خلا بزح نجر كتري خلها زموته تقولي إمبر قال ناولسي نع قسم تصور نجرات يبلني روماتينا እግዚአብሔር አምላክ بحد ክትኮን ከለኻ بحد ክትጣመድ ከለኻ ወለድና እንታይ ይብሉ ሲ ብቅድሚያ ካባይ ይግበረኒ ብቅድሚያ ካባይ ይግበረኒ ይብሉሞ ገሊኦም ድማ እንታይ ይብሉ ብሓንቲ ዓባይ ይግበረና ናትከም ከርኢ ልብለለውና እግዚአብሔር አምላክ بحد መጣምድ ገይሩ ከምቲ ብሓንቲ ዝተመርዓኻዮ ብሓንቲ ህይወትካ ክሓልፍ ከሎ መርሓባ እዩ ንዓኻ ንትውላድ ዕድሜኻ ደውሑ نقول نجار سرناينا كم دي نجار كجات مخلجين بدعمي يخبين هنا تو جالي سب بدحريو هو زي كده اللي خليه مرجعو بدحري دما أنا تزول ده خلاص يديو كده اللي بدحري هو دي كده اللي بعلت هيوت فتاني سل الخانات زد اللي دماني يوم على تيس لذي نايت سب مرجع نايت سب دليت مبر نحنا دليت نحنا مرجع نخونا اللي ويلي حسبي من هاتو تصح كمان عنا سل الخاناتنا أمنا يسب آتينا يعني هال وساني تزين وسن يعني هل كم زز خبر من تنبر زمو تنبر كم زنبر زحمة منبر زي اللمبر منا من تزين بال تبو يوماتي نتاين سام مرجع إحنا كم ليش رجلنا يا حل ولا حيزة رجي مالت أيقوننا نحكت معدل عند حر عركة كتحز تدليا مرحامة اللي يسمعني مالتيو إنه بحسابكم إلو كنا جرا خلو سام كم بحدش حزن كم بحدش بيت سما ولا كم إذا حسابي نبر حد محازادي قالدي لو تنبرنا بو ورا بيلنا زر بتي لكن تحق تايو شمقلنا يخون قال يخون كم زي كذا نكارك على كده ملالات تخين بر ناتي شمقلنا سي أيكون نيو زمت شمقلنا ويد ما زمت سواي يلن إلى مالتينا سلازي كم دعينة قالات كم دعينة نجرات تنقط تبو ماشي لي سمعني مالتيو عند حسب فاتحة حجرك جبرية نحد ألك خينك مرجع هايو عند حد ولا نستطيع تقولي نسوم كم إلك نمركتولا أي تخلينها نسو تتقوليهم نعاكم إلك نمركتولا أي تخلينها أجزابي رملك بحدا أرجو السيد أبو حقوس وسني ولن كم زنجر عند حرقات إمخوينجن نحنا كم زي تكبر نمنتاي زموت لا تقولي إمبر زموت لا تقولي إمبينا الكنتي ناتا حمام ناتا عنزا ناتا قصلي زيادة جورا نسنا تنورنا طبو أيكوننا مرجع تخوينو حريعة تخوينو نع على خبر حزنا زرسا ساعة نهي وداد ما قال أي الفترة اللي سالت الفترة اللي حد أخوينو إجزابي رملاكي وتحدى رأيبار خلنبر كم دعينة نجارات تزيني تكم تروح أنا خم أصلا هون سي كبار مسيرة تسمعني مالتي
زي فيديو زي بزح حساب شير يولو زي فيديو زي كن أمني كالي اسم مرعى تمرعى تري والهم أبزنيتنا ناتها مرعى ينبر نيك الكيدان مرعى ويدي ما نيك الكيدان شمقلنا يكونن كنت تسفى يقبر كم زي جيرات تمر أنا دستي بلني ونت كم زي جيرات تمر دستي بلني قلناتها يكونن تحكي مالتيو ناي محازة أوي بيتسا كون يخل بيزو بتيلة جن أو ناي كالي مرعى أو ناي كالي حاجة استرخيبة كم دي زولتيا مالتينا حاوشان لخونا نجار كتركو كلها ويلخونا نجار زخونا نجار كتكون كلها نتن زخون كاي نجار نخرها ساعة كويدما كاو نجار أوتيو أفكالي بوتا ويدما أفكالي نعكا سلام لبكا فقر لبكا ليكون لامتكاسي بتحنت معلتي حما الرئيل كاوي ما بتحنت معلتي لخونا نجار لخون كاي خول جزينا أنا أسكسه سخدا خمزي سخدا خمزي سخدا خمزي السودا أمبر نسخدا نسودا أمبي نسخدا ويكا نسخد أمبي نسخدا منامن نولو قالاتني إنا كم زين بيل طبق ماشيلو يسمعني كم زين نجارات نوت على ما بيت بتحلا نبيت خدلنا كان أتحسسون إحنا بكفناك دم كوفي لنا إننا تنقص أشنات هو تناو على مرجو نتأنتني أبت نتأنت نشط أغيبو زدوليو زحاريو دفوتو ويدما كم إلى كنبرية تيلا مرجع نمتني تمرعو كتولا يدخلونها بقى حدا سبكم مرعا عيدلين أورد خلاص كن فاتحة إلى لنبي كل جزء أو العليو تخ كن يبنا نخونا نقرتنا قر عيدلني أجبرني تيلو خلاص تفاتحة ميخ مالك نطبق موسيلو أي سمعني واجد نخلي بقى تأي كم بحال ولا كم تفطر ديو يقاتي مك مفلدا بقى مني خنبر كل جزء أي فاتحة كي أفطر أسخا خوين كوفيلس بقى تمال على الكاس لا لو ما أنتي دقما بقول تمال على الكاس لا لو ما أنتي دقما بغير ما يزال على الكاس لا لو ما أنتي دقما بقى أسخوي سلشي كاني تحسوا قدا أي تخليني خانمتي نساء عصرت جلس دقاق ملكا قلنا نقل كده كأني كم يوجد إمواني كأزخون كوش بزل قطري نسوداء كوش بزل قطري نسوداءنا سمن جس سميات يوارسو أو حقفي أبراهام أو حقفي أبوتاتنا ينبرو مالتينا كم متزين ولا بقى هو تتنورو تبوينا كم دعينة نجارات كم دعينة حماقات على السد بتاعت ولا نع بتشاي كونن نحر قوي نستيتي بقى هو نسا عيد لنا نحروت أخوينا سجمر كم زدلي أيام بس سجمر كم حريات أخوينو قعستي نعاد سلام دمت إلا نعاد استدمت إلا نعاد كم تنقت أوتيو زخيد كيادون حد أخوينو مرحبا سي تجري ولينا السودان بي سجمر كم زدلي هي كم بي كم ستات أي نيفل أو ني سبب هو آتينا تزيني فتفت أبو ما شيء يسمع إنه هنا سبب يندن في اللعبة لحد ساعات نايوا على اللخنة كبي اللخنة نقرني لنا تزقيقو تسحي ولا يود أتقاماتني إنا يندن حد سو مالتينا نايوا علنا تنستخدم نايوا علنا تايك خوني هاميك خوني خالي سوك أنا كابز فتفتنا نايوا علنا بعنا تفتفتنا فتفاتو تبوي لي الحس أقدر نايوا حكي ما تحن هذا سوك بتاعه وقزعته اليوم منا نايوا حكي أو نايوا علنا تكورت نقبر سلوا علنا وعلنا أنت نخون تبو ما شيء يسمعني ما تنمتي نتسب كنعلو نخيل شما للا كل اليوم للا كم فيديو لك هذا حسب نتأنى التهاونا يو تتفتحنا يسي تبو ما شيء يسمعني كلكم يدلي لا لما عند فيديو يجي أتمثلني را جايز حدش لكم سبسكرايب مقالي ترسيكم سبسكرايب تقولوا لي لايك تقولوا لي سبورت تقولوا لي ما تنكي كلكم يدلي مالتيو حدش فيديو حيت لكم مسكعزمت كسكاب شعوب بيتي سوكلو وجايز سسلنا ينعاهم